يا رب اكفني شر أعدائي، يا إلهي نجني وبقدرتك دافع عني وانصفني، يا رب اسمع ندائي واستجب لدعائي، يا رب أغراب سفاحين لا يخشوك اجتمعوا على قتلي، لكنك يا ربي أنت تؤيدني ومن السقوط تحفظني، فيا رب اكفني شر أعدائي وبحسب برك اهلكهم ونجيني، وأنا يا رب سأقدم لك أضحية حمد وأسبح باسمك اللطيف يا إلهي، لأنك يا رب من كل كرب نجيتني وأرضيت عيني بمشهد هلاك أعدائي.